المهاجم يعقوب اللي كان جاي الاهلي، اللي الاهلي في الوتوش الاخيره رفض الصفقه بسبب اصابه في ركبته. طبعا صفحه الزمالك ما تفوتش الموضوع ده هو كده بالسهل. طلع كاتبه بيقول لك ان يعقوب ده جه اتفسح في القاهره وزار الاهرامات واخد 800,000 دولار وهو ماشي عشان خاطر الاهلي انهى معاه التعاقد. طب هو الاهلي اساسا مضى معاه عقد اساسا عشان ياخد 800,000 دولار؟ هل هو قال لكم مثلا ان انا خدت 800,000 دولار، او في اساسا في عقد من البدايه مضى؟ يعني هو يعقوب دوت حد فيكم جوز امه مثلا يعني راضعين على بعض انتوا؟ دخل قناه الزريبه وادى بالتصريحات دي، ولا انتوا اتفقتوا مع نفسكم ان هو جه اتفسح واخد 800,000 دولار؟ فين ال 800 اللي خدهم؟ هو جه كشف ومشي والاهلي قال له مع